لمزيد من التطورات أو لمزيد من النقاش حول هذه التطورات معنا من الرياض غازي الحارثي الكاتب الصحفي والمحلل السياسي، ومعنا عبر سكايب من طهران المحلل السياسي محمد حسن البحراني، ومعنا عبر سكايب من اسطنبول الكاتبة الصحفية ميرف أوروغ، ومعنا هنا في الاستوديو الأستاذ عبد الباري عطوان رئيس تحرير جريدة رأي اليوم العربية. أرحب بضيوفي جميعا، لكن سأبدأ من السعودية وأستاذ غازي الحارثي. ما الذي ستسعى السعودية للحصول عليه من خلال هذه القمم التي تعقد على أراضيها بشكل متزامن؟ تحية طيبة ووقت سعيد. أنا أعتقد بأن أولا القمة الإسلامية هي قمة مجدولة منذ وقت سابق، ولكن بالتأكيد أنه سيتم الاستفادة من عقدها لكي تقوم السعودية والإمارات بالذات بعرض الموقف على قادة وزعماء الدول الإسلامية المتصاعد والمتوتر في المنطقة. لدينا أحداث، والأحداث لا تحتاج إلى تفسير أو شرح. إيران اعتدت مؤخرا، طبعا لا أتحدث عن الأحداث الابتدائية، إنما اعتدت مؤخرا على الدوادم وعفيف السعودية، مضخات النفط التابعة لشركة النفط والغاز السعودية، وأيضا كل المؤشرات تشير إلى أن المتسبب في ما حدث في ميناء الفجيرة الإماراتي هي إيران. طبعا هذه هي المستجدات الأخيرة، لكن المستجدات المعروفة وهي أن ما كانت تتحدث عنها السعودية وحلفاء السعودية في المنطقة من أن إيران تهدد استقلال أو استقرار دول المنطقة، وتهدد حتى استقلال بعض الدول في المنطقة منذ عام 79، لم يصدر عنه إلا التطور. إنما وصلنا الآن إلى مرحلة هنالك جدية دولية واضحة حتى اللحظة في محاصرة هذا الأمر، وأيضا دول المنطقة جادة في حماية نفسها في هذا الأمر. بالتالي فالقمتين العربية والخليجية بالذات سوف تكون لفرز المواقف، وهنالك حاجة لمعرفة من هو الذي يرفض هذه السياسات الإيرانية ومن هو الذي يتفق معها أو يتماهى معها أيضا بأي شكل من الأشكال، حتى تعرف السعودية ودول أو حلفاء السعودية، وتعرف أيضا القوى الدولية المشتركة أو المنخرطة في هذا الأمر كيف ستكون الأمور فيما بعد. نعم. طيب أستاذ حسن البحراني من طهران، هل تخشى إيران جراء هذه التحركات من تشكيل تحالف عربي إسلامي ضدها من خلال هذه القمم؟ أهلا وسهلا بك أخي أستاذ محمد وبضيوفك الكرام. حقيقة هذه القمم بالنسبة لإيران يمكن أن توفر أرضية صلبة للأمن الإقليمي إذا توفرت لدى قادتها إرادة حقيقية تنظر إلى مصالح الجميع دون استثناء، بعيدا عن إرادات الأطراف الدولية الأخرى ومصالحها. أما طبعا إذا توفرت هذه الإرادة يمكن أن تسوى كل الخلافات والأزمات القائمة من خلال الجلوس إلى طاولة حوار يتم من خلال أما مبادرة من أحد الأطراف أو من خلال وساطة بلدان أخرى كسلطنة عمان على سبيل المثال. لكن حقيقة نحن ندرك والجميع يدرك أن القمم العربية والخليجية لم تفعل شيئا وهي في وبلدانها في عز قوتها على الأقل. كان هناك زعماء أقوياء، بلدان قوية. هذه المسألة لم تعد قائمة. يعني ماذا يمكن أن نتوقع من قمم بلدانها أما منهارة أو تعمها الفوضى الخلاقة التي خلقتها أمريكا أو قراراتها وإراداتها رهن بقوى دولية وإقليمية أخرى. وبالتالي حقيقة يعني الإيرانيون ربما يصدر من